اليوم احنا في الجهرة وعند سوق البيك المركزي في مجمع دانة الجهرة. السرداب بالكامل، parking مريح وخمس مداخل، واكبر مكتبة وقرطاسية ممكن تمر عليكم. دفاتر مقاسات مختلفة على 100 فلس، الدفتر على 50 فلس. لا لا لا، شنو هالاسعار؟ وطاولة حق الدراسة على نص دينار، تشكيلة متنوعة من الجناط المدرسية، جنطة خمس قطع دينار 950، وبعد ترولي جلاد حق تجليد الكتب على 100 فلس. اسعارهم مو معقولة، على 100 فلس كل شيء تبونه موجود. كل هذا اقلام، تشكيلة هالاقلام ما مرت علي، ما مر علي تشكيله بهالمنظر. تحتار شنو تختار، كل شيء تبيه موجود. وغير كذي مفارش واواني منزلية وقسم حق العاب الاطفال، والهدايا والتحف هم موجودة، حتى احذية المدرسة موفرين لكم اياها، وقسم كامل للملابس والملابس المدرسية تلاقونها. وحياكم على سوق البيك ومتعه التسوق.